هذا جامع الكتبيه. نعم. تحاول. قل انت لما في زمن عليك، حاول تقرب. كي جات؟ فين غنجيب جوج؟ مرحبا بك. رجولة، لا رجولة. واو واو. السلام عليكم، مرحبا بكم. معنا فيديو جديد بطبيعة الحال. ونهار جديد. في مدينة مراكش، نعيشوا تجربة جديدة إن شاء الله. جديدة إن شاء الله. ما تنساوش abonner في la chaîne ديالنا. كومنتات زوينين. وكومنتيرات زوينين بحالكم، وباش يبقى يوصلكم ديما الجديد فعلوا داك زر الجرس، فعلوه فعلوه. شجعنا باش نزيدو حنا نعطيكم فيديوهات اخرين. واحد النقطة، انا كنت خايف انه ما كنقول مراكش يقولوا فيها الصيف، مراكش فيها الصيف. حاليا. حنا جايين في البداية ديال الصيف تقريبا، ياك؟ باقي ولا راه باقي الصيف. المهم في البداية ديال الصيف تقريبا، بحال دابا انت مؤخرا هذيك يومين ولا ما عرفت شحال قبل من العيد. قبل من العيد في سلا راه تبارك الله كانت حرارة اللهم بارك. ولكن قلنا صافي غنمشيو لمراكش غندوبوا بالصيف، ولكن ملي جينا كاينه البروده. شنو كاينه البروده؟ البرودة كاينه والله ما كاين، حسيت بالصيف والله قسما بالله. ماشي ديك البرودة البرودة ديال كتقفقف، لا. المهم البرودة الجو بارد. معتدله، بحال دابا مثلا ادم. لابسين كيت شورت. كيت شورت. عادي. عادي، ما كيحسش بديك الصهد بزاف، ما كيحسش بالبرد بزاف. خليهم تتفرجوا الفيديو كامل، غتعرفوا كامل شنو غادي يوقع. ان شاء الله باذن. دابا نمشيو نتحركوا. جينا نفطروا من هنا. اجي اجي معايا، اجي اجي، نبداو on départ. حنا عندنا الطويجين هذا اللي كيجي ماشي خليعه هذا، ياك؟ بالبيض. لا، البيض والكاشير. البيض ولانشون والفرماج، اي داكشي. المهم حنا دابا كنبارطاجيو معاكم فين هنايا نفطروا. كاينه الا عجبنا شلاضه. غنقول لكم. كاين هذا الروز هذا هنايا زوين. صافي، هنايا شنو هذا؟ الروز. الروز. من الخضرة. الخضرة مسلوقه، هذه حاجة طبيعية ما تعجبكش انت، سكيبي. صوبوا بابا اللي بغيتي. كاين les pâtes. les pâtes هنايا. هنا كاين هاد les frites هادو زوينة. وعاد كاينين العواصر. les salades زويتينين. كاين كلشي تبارك الله كلشي. المهم لا تعجبنا غادي نقول لكم البلاصة فين. cornflakes، بيتزات، ودا انت تاخدي داكشي. كاين كلشي تبارك الله. حنا اختارينا لنا هادشي. زياد انت سايبين كامل. دابا ندوزو لمرحلة التذوق. بيتزا كينغ فايف وطلب. الماكلة ذقناها، ناضية ناضية، كلشي زوين الصراحة. بصحتكم وراحتكم. الصحة. مرحبا بنا معاكم كاملين. ولا ولا ولا، هادشي نضا هادشي. هادشي ماشي هو هادشي هذا. اه تبارك الله ما شاء الله، شحال ديال ها هو اللي غنلعب. الطريق اللي غنمشيو معاه واقيلا. ها هو اللي غنلعب فيه. ها الطريق اللي غنمشيو. احنا وصلنا عند السيد. الصغار هذا ماشي هذا. درت casque هذا على ود باش من حيت هذا في هذه اللي درتها كنخلطوا من ادم شي. انا بغيت ندير معايا ادم باش تا هو يعيش معنا المغامرات، حيت هو من النهار الاول وعايش معنا المغامرات ديالنا كاملين، هي تا مغامرة عايشه معنا. هادشي. زياد اللي قلنا ما كيعرفش، زياد مسكين اللي قلنا ما غيعرفش، هو الاول صاحب تقريبا واعر والله. اللي جا المراك خصو يجربها، واعرة واعرة. حنايا وقفنا نديرو التصاور. ندير التصاور. كنت طايق منا. انا تيقول لي طلق بابا ما تخليني انا اللي شاد. ادم ادم تكلم ادم دور انا دور عند ماما. ويلي ويلي الدري صايد. شعرك ولا؟ دابا غادي نشربوا كاس ديال اتاي ونرتاحوا شي شوية ومن بعد نكملوا طريقنا ان شاء الله. هادشي ناضي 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 ناضي. كي جاك الجريب؟ الله يتوب. صواق مع راسك. ويلي ويلي. كنت في راسي ما غنفوقش ال quad الكبير كاع، ولكن في الاخر هو زاد بي واحد شوية وراني كيفاش نسيري بزاف. زيد ولا كيسوق راسو. وانا مبقى نضا ماشي بحالكم. احسن تجربه والله. ويلي على كليسات. وهذا واعر يا اختي واعر. بابا شد البلاصة. شحال مسكين، شحال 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 شحال. واو واو واو. ان شاء الله ان شاء الله. كلاتو الشمس. الله، شكون عنده connexion؟ شكون عنده connexion؟ قل انت اللي ما فيك قالوا زمان عليك، حاول تقرب من وصلك. نوض ما سخيتيش؟ ها؟ انا والله تا الماء ما عرفتش الشحفه اليوم الصراحة كاين صعب. قبيلة قبل ما نخرجوا قلنا لكم بانه راه الجو زوين بارد، ولكن كان في الدار حنا مازال ما خرجنا، ولكن الصراحة ملي خرجنا هاي كاين القطرة اللي خرجنا في هاد البلاصة هادي غير الخلا، فيها غير الخلا، ما فيهاش مثلا هاد الديور ولا شي حاجة، الجو بارد شي شوية شي لا. تبارك الله على صحراوه. لا تتوزيات، شوف فيها كي جاتك اللبسه. ويلي ويلي ويلي. ها اللباس التقليدي. يلا يا اخوان. ودا زياد دابا تهضر على هذا غادي يدير قدي قدو، فهمت؟ سي ما عندك مناش تخافي. شوية قدام شوية قدام. زيدي مازال تقاد. انا نطلع تما. شنو بغيتي؟ طشرني. تهشرك. قلت لك اصعب حاجة هي الركبة الاولى. خوله خوله غطيحي غطيحي خوله غطيحي خوله. علاني في دابا وليتي في السماء العليا. صفاء شوفي شوفي باش ما تخلعيش غير نوض. ها اشنو؟ اش هذا؟ باقا فيك الخلعة؟ الخلعة تقيمني. وايل الخلعة. باقا مخلوعه اخوتي والله الا باقا مخلوعه. دابا من قبيلة وهي كتحاول تنسي الخلعة وتقولها ماما اش هذا اش هذا، باش ما تبينش راسها مخلوعه. ماما الحلوة. احنا سالينا. خوله، اش داكشي؟ كي جاتك التجربة ديال الجمال تا هي؟ واي. انا ما كنخافش. راه توفيق ما كنخافش. جمل زوين جمل. كذابه كذابه. والله تا زوين جمل. كذابه. يا هي هذه. جمل زوين. الله يحفظك جمل. نصحي اي واحد يدير التجربة هذه. اه. مرحلة جات المرحلة ديال النزول، باغي يريح هذاك اللي عندكم نتوما. اصعب مرحلة، مرحلة الاقلاع ديال الطيارة دوزناها، دابا مرحلة النزول. النهاية. هانتوما خوتي كيحيدوا لكم دابا بلا الله مرحبا. دابا يا سالينا المرحلة الاولى. علينا المرحلة الاولى اللي كانت رائعة جدا. واعرة، جدا واعرة، جدا. ودابا غنبداو مرحلة واحدة اخرى ان شاء الله. غادي نمشيو غنركبوا في الكوتش باش نمشيو لجامع الفنا. ونمشيو بيه لجامع الفنا وندورو شوية لجامع الفنا ونمشيو للدار ان شاء الله. نشاركوا معكم الاجواء ديال جامع الفنا كيفاش داير. ان شاء الله باذن الله. كاينه الشميشه اليوم. في العشية كاين شميش. شوف كي مشى عند الحمام، عجبهم ادم عجبوك الحمام، عجبو الحمام. وين ناضي ما شاء الله ناضي. هاهما الكوتشيات. نعم سيدي. الكوتشي. كوتشيات. دابا غنمشيو في الكوتشي لجامع الفنا ان شاء الله. ياك توفيق؟ ها حنا. وعلاش غنركبوا على الحصان ولا العود ولا شنو؟ cheval. جوج عوادن. نركبوا في ال cheval. جوج عواد جوج. كوتشي سالينا، نركبوا في الكوتشي. جوج عواد. ها هو نركبوا فيه باش نمشيو لجامع الفنا ان شاء الله. ادم ادم، شوف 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 شوف. المامونية. 1923 فاش التاريخ. تبارك الله. هذا اللي هنا جامع الكتبية. جامع الكتبية 1147 فاش تبنى جامع الكتبية. تبارك الله. الموتو ديك جامع فيها. كيبان لك غير الجامع. حداها. صافي، الا ما عرفتيش جامع الفنا غادي تعرفوا غير جامع الكتبية حيت عنده تاريخ وعالي وكذا. وانفص هذا. انفص معاه. ها انتم حتى جامع الفنا. ولا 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 ابو الكوتشي. هذه راه ساحة الحرية، السوطر ديال كيليس. عاصمة النخيل، مدينة النخيل، من ما مشيتي غتلقاي النخيل. واعرة واعرة الصراحة، واعرة واعرة. هنايا هادي هذا السور ديال مراكش. الصور ديال مراكش. فيه 19 كورة. ديك الصورة شوف. 17 باب، وفيه 17 باب. فيه 17 باب و 15 كيلومتر. 19. 19 كيلومتر. ولا خطة. هادشي رائع رائع. ودابا وصلنا لجامع الفنا، غندورو مع الدورة وغادي نوصلو لجامع الفنا. كي جاتك تجربة الكوتشي؟ الله يتناضي. الصراحة هو غيوريك مراكش احسن من انك تمشي تسالها انت الا ما كنتيش عارف. غيوري لك انت، غيوري لك هو احسن من يوريك مآثر التاريخية. ورانا بلايص زوينين. تيعطيك مثلا ديك البلاصة مثلا شحال باش تشيدات، شحال عند شنو الحاجة اللي كتمتاز بها، يعني ماشي غير انت اللي غادي تعرف، هو تيوريك. مع الدخلة عامر يا اختي. هو زياد كي جاك جامع الفنا؟ كي جاك جامع الفنا؟ غتصور مع الحنش؟ علاش؟ لا زياد غتصور مع الحنش، غتصور مع القرد. ها؟ حتى الحنش غتصور معاه، تحداك تصور معاه. يلا. عامر. ها؟ واو. غتصور زياد. الله شحال زوين. ها هو الحنيش، ها هو الحنيش. تحرك بعدا شوية الغربي دابا ياك. لا انا جميلة. صورني ما نحلش. صورني ما نحلش. يلا انا لا ما نقدر. زعما هرب هرب. شنو ندير؟ شنو كدير ادم؟ بحال غدور جنب وشوفوا فيه باش يبان ادم. ليلي شحال الدري ما تيخافش. صغيرة دابا مع القار. انا بعدا ما بغيتش نتصور مع الحنش، ما قديتش، خفت. زياد هو ما تصورش معاه ولكن الخرجه. الخوف دابا زياد هذاك. عنده سنان بحال بنادم. اضرب خلينا نعيش شوية. لا عطية عطية اختي العنان اقسم بالله. الله يكون. تا هو جا الصاد. لا صحة والراحة. عاد تصور تاع هذا. واعرة واعرة. كاينين المهم العواصر هنايا. هنا كاينين هادو كل واحد عنده كروسه، والله ما عرفت ديالاش، تنقرب حداهم ونشوف. شوفي شوفي. ما عرفت ديالاش، واش ديال الغلاله ما عرفتش الصراحة. جينا ناخذ هنا صنيدلات 30 درهم. 39. ناخذ des souvenirs. لا غنفكروا بهم مراكش. كي جاك داكشي؟ ها ولا عجباتك ولا لا؟ ها؟ انا خديت هادي، هي زوينة الصراحة. حتى سواء بغات تاخذ بحالها. شحال ديال panaché بغيتو؟ 7 7. ذوقوا عصير ونرد عليكم عصير مراكش. ماما راه مريضة اليوم. ذوقوا عصير مراكش. والله الا الجوع. Oh my God, spice girl. ما احسن تجربه غندوزها في حياتنا الصراحة. واناناس، واش من اناناس؟ والله الا واعر الصراحة وبارد. والله الا واعر. راسك واحد الحاجة، انا كنت كي جاك العصير؟ ذوق ذوق العصير، ذوق panaché نتايا، ذوق. شو ادم، شو ادم، شو ادم؟ ويلي ويلي ادم، شو واعر. عندك عرفتي نحكمها، عرفتي نحكمها، والله حتى غير عايشه. كي جاك العصير؟ كي جاك؟ جربت، انا جربت اناناس. جربت باباي. كي جاك الباباي؟ زياد قال لي panaché واعر. ناضي. صح؟ لا لا، جربي. هاك جربي. قلت لكم قبيلة ما عرفتش شنو هما، غلاله. قلت لكم غلاله، غلاله. دابا ندخلو ناخذ شي souvenir لداخل. هنا كاينين المحل. تكبص ليا انا العصير، ما خلانيش نشربو. ها. ودك تكرفص ليا العصير، ما خلانيش نشربو. هنا كاينين محلات ناخذ منهم des souvenirs. ضروري جينا جامع الفنا، جينا مراكش، ما ناخذوش des souvenirs، ما يمكنش. شو تبارك الله، تبارك الله، اللهم بارك. شنو الجامع؟ شو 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 ويلي ويلي. ديك ضاع هذاك داك الفانوس السحري. هادشي زوين هادشي. شو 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 هنايا؟ براد وكيسان. شي براد وكيسان ديالو بحال هكا، يا سلام. هذه الا بغيتي طيبي قهوه. رائع هادشي، والله حتى رائع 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 اخوتي، رائع. كاينين عاوتاني هادو. حلقات سوشيات. ها زوينين هادشي، هادو ديال اللي كيتعلقوا في الثلاجة. هنا عاوتاني خرجنا في هادو صحاب الماكلة، داكشي ديال الكفتة والشواية والبطاطا والبيض، هادشي رائع. زوينة هاد التجربة الصراحة. ادم بدا تيبكي، غنخرجو يمكن دابا. ما عرفتش الصراحة واش هذا دري ولا مرأة. زيادة نمشيو نصيدو مناضة. نصيدة، نصيد جوج ولا ثلاثة. لا صيدتي على وحدة، راه ما قال حد راهي. ويلي ويلي. سهلة قناري. زياد؟ داكشي ما كيخلعنيش انا. يلا سير احنا نشوف. قال لك زيادة وتوفيق غيصيد ثلاثة ولا جوج. ثلاثة ولا جوج؟ توفيق جيبها، يلا يلا. طيحها. خصك زياد، خصك هذيك الغلاقة ديرها في مناظرة، إلا جاتك مناظرة ناضي. يلا يلا زياد، يلا. قلتي لي غتصيد ثلاثة، يلا. يلا شوف. يدك مزيان مزيان. هبطتها هبطتها. هذا غير شوية، ما تبقاش هذا. هذا شوية. شوية، خليها حدا. قربتي يا زياد، قربتي. خليها حدا. شوف زياد، خليها حدا القرعة وباش تدخل لك في وسط منها، فهمتي؟ زيد هكا، زيد هكا شوية. سير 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 زياد، قربتي. ويلي ويلي، قربتي قربتي. شوية شوية، زيد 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 زيد. شوية على واحد. يلا زياد، توفيق، يلا هاي قريبة. يلا زياد يلا. قال لك باغي يجيبو سيدو مناضة. بابا، شنو كتوقع؟ زياد غادي يصيد، توفيق غادي يصيد. شنو غيصيدو؟ الفخر؟ الباخر. اه غيصيدو. زياد غيصيد، يصيد لنا بومص. كيعياو من هاد الكتف وكيحولوا على هاد الكتف، والو، مركزين. كيبقاو يهضروا. يلا يلا سيروا، يلا واصل يا زياد. عيا عيا. يلا توفيق تحرك، يلا صيدتي على رضا توفيق. يلا توفيق، بابا حتى هو قال لك يجرب. بابا توفيق، تخيلوا دابا بابا يجي من وراهم ويجرب. إيه زياد كان غيجيبها شوية على الواحد. توفيق عييت ياه، عييت. كنعرف القراصه نضربوا بها الطريق. ها؟ كنعرف هذيك القراصه اللي تيديروا بها ديك الهندية كرموز. بحالها. يلا شوف، يلا شوف. صيدتو؟ ما صيدت والو. البق ما صيدوها. زياد باقي ما استسلمش، هدى قال لك تاهي بغا نجرب. 10 درهم. هدى تا هي خويا. هدى هادو ديالنا ديالنا. هاي ديال البنية، هاي. مرحبا. هدى جات من وراها وكل شيء. خاصك هذيك الدواره. زياد استسلم، زياد باقي شوية مستسلم. شوف استسلم بابا، استسلم. عييت باش نصرف. حنيتو؟ هاي هاي، درت الباروك مراكشي. مراكش. يلا يا قلت يا حيدي انا نجيبها، انا نجيبها. بقى يجرب كلشي، كلشي قال لك يجيبوها كلشي. وحده عليك لا. يلا سيروا، يلا سيروا. ها؟ صيدنا شي نقر على المناضه باش نهضر. وصيتي انت يا. ما بغيتش. انا ساهله هادي، الله يهديك. اكثر من نص ساعة هو كيتدابز. واحد ما جابها، صافي صافي غيمشيو دابا. ادم عاوتاني بدا كيعطينا الموسيقى ديالو. كي جاتك؟ فين غنجيب جوج؟ غنجيب جبت وحده. بارك الله فيك. جبت وحده. انا يا خويا جبت وحده. ها هي. كدام. ها هي. مالك كدام؟ ديك ها هي. شريتيها. ايس هادي. ايس. نو، ديك قرعة الماء. ديرها وسير. والله الا قال لك جبت وحده كدام. كنضحك عليكم. صعيبة. 10 بجرة. صعيبة. جامع الكتبية يا كتوفيق، جامع الكتبية. جامع الكتبية هذا قبيلة ما شحال كان قال لي السيد، راه قلتها في الفيديو، قلتها قبيلة ما شحال كان قال لي 1800 باش تبنى في 1800 1900. 1800 وشي حاجة، ماشي 1900. 1100. الله يلا. غنمشيو دابا ندخلو نتصورو فيه. ما ماشي يمكن كتصوري من برا، ياك؟ كتشوفي كتصوري من برا. غنضربو فيه شي تصويرات، ولكن راه واعر زوين، منظر زوين. يلا توفيق، يلا نقطعو. ولدي مستمتع. راه فوق الاستمتاع، ماشي غير المستمتع. ولدي فرحان. حنايا دابا جينا الكتبيه. حنايا دابا صافي غادي la finale. غادي نمشيو حالنا للدار. المهم كنصحكم تجيو تجربوا وتكتشفوا، والله لا تجربة قسم مراكش زوينة واعرة. فيها بزاف د البلايص زوينين هنا في مراكش زوينين، تصلح انك تجي تشوفهم وتكتشف. ما تنساوش. ما تنساوش، ما تنساوش، كيف العاده، ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتبارطاجيو مع صحابكم باش يبقاو يوصلكم ديما الجديد. واخا ما تنقولش لكم الاثمنه في الفيديو، راه غنخليهم لكم، كنخليهم لكم اللي شوف. كل حاجة كنخلي تحت منها الثمن ولا ديالها. شي حاجه، اللي بغى يسول شي حاجة يكتب في commentaire، حنا غنجاوب. لا، راه كل حاجة غادي نكونوا كنديروها راه غندير لكم لتحت المهم حتى شي حاجة الثمن. وحتى شي حاجه، شي واحد بغى يسول شي المونتاج حاجة ديالها. يسول، غنجاوبو في commentaire. المهم شكرا لكم بزاف والله. معنا الفيديو واحد اخر نقول لكم ان شاء الله. الله.